أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء بسم الله. الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. واذكر في الكتاب مريم إذ الله. انتبذت من أهلها مكانا شرقيا الله الله الله. فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فنفخنا بشرا سويا ما شاء الله. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا قال إنما أنا رسول ربك لأهلك غلاما زكيا ما شاء الله. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا الله. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا فحملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا ما شاء الله. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله الله. آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت الله. وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا ما شاء الله. وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا الله. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا الله. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما